بالك ما نتعرفوش. انا كنت عايش في تندوف، عشت فيها 4 سنين، وهذه يعرفوها كاع الجزائريين هذا الكلام. نعرفها مليح مليح هذيك la région. احنا عندنا دوك نحكي لاختي، احنا عندنا copier-coller على المدن اللي راهي جاية في المغرب، اللي هي العيون، السماره، الداخله، لوسر، الرابوني. هادو خمسة اللي راهم جايين تما. هادو حنا دايرين عليهم copier-coller في القياطن. دايرين قيطون، 20 قيطون مسمينه العيون، 20 قيطون مسمينه الرابوني، 20 قيطون مسمينه لوسر، 20 قيطون مسمينه الداخله. الاخرين في ال vote. نزيدك حاجة اختي، كاينه حاجة ما تعرفيهاش. هذا الرئيس تاعهم اللي يسموه ابراهيم غالي، هذا عايش في المغرب. في base، عايش في base militaire في تندوف. عايش في base militaire. لا لا، خلينا وين زايد، ما يهمنيش. نقول لك راه عايش actuellement، عايش في base militaire جاية حدا الصوص تاع تندوف. ما تعرفيش تندوف، يعرفوا اللي يخلوا العسكر ولا اللي يخدموا تندوف يعرف. بلاصة يسموها واحد الكازيرنا يسموها، يعيطوا لها سوست، عندها كازيرنا تما. اذا كان رئيس احنا ندفعوا له في الخلاص تاعه، انت شتي رئيس تاع بلاد يخلص من بلاد واحدة اخرى؟ الوزارة تاعهم وزارة الصيد البحري في تندوف. يا الرب الكريم، est-ce que شتي في حياتك وزارة الصيد البحري في وزارة وزارة الداخلية ديالهم في الرابوني، عندهم وزارة. خلينا من وزارة الداخليه، لا هي commandement اذا الرابوني. لكم القضيتين هادو ما طب نشرح لك. فلسطين وموريتانيا. شوفي شوفي، نشرح لك اختي. ال commandement تاعهم جاي في الرابوني، لكن اذا كان السفراء تاعهم حنا نصرفوا عليهم، السفراء تاعهم حنا نخلصوهم. على بالك بها ولا ما على بالك؟ حنا على بالي، علاش قلت لك ماشي قضيتي ولا ماذا بيا. وزيدك حاجه، زيدك حاجه من الشيء. خلاص في تندوف، خلاص في زيدك حاجه. زيدك الصحراء الغربية ونزيد نصرف عليها. صبري اختي، زيدك من الشعر بيتا. كاين واحد تما يسموه، كان السفير تاع البوليزاريو في الجزائر في العاصمه، يعني من غير من سفارة من البلاد، غير في وسط البلاد. اما السفير تاعهم يسموه ود السالك. ود السالك، نعطيك اسماء اللي تروحي تشارشي عليهم تلقاهم، غادي نسهلك في عملية البحث. هذا يسموه هذا ود السالك، كان سفير جمهورية القياطن المتحدة في الجزائر. اما لا ولده حال clinique في الاكوادور، لان الاكوادور soi-disant مستعرفه بهم. حال clinique، على ما حلش وليدو clinique، وانا خرجت الاسامي تاعهم، الصور، كلش تشوفيهم في فيسبوك عندي. على ما يحلش clinique في تندوف باش يعالج هاد الناس اللي يديروا في الثوره، باش يعالج هاد الناس اللي هم مصابين في الحروب وفي الدنيا، ما كان لا حرب ولا والو. على بالك بها انت هذه؟ حتى ولاد القادة تاع فلسطين عندهم des casinos في امريكا. على بالي، شوفي. دوكا خلاص، انا هادوما كاع، انا هادوما. باش نكون معاك الصوره، شوفي، حنا في فلسطين، في فلسطين ولا الصحراء الغربية ما تنجميش تكومباري l'incomparable. هكا راكي تعطي طبعه وكان القضية الفلسطينية هي نفس القضية تاع الزيغويات هذو تاع البوليزاريو. c'est pas ماشي. لا. ما تقارنيش، ما تكومباريش. الشعب لا شعب رانا. كي تبغي ديري la comparaison. كي يسيسوها القضية ويحبوا. شوفي اختي. يتماداو ويتزادوا. كي تبغي ديري la comparaison، il faut trouver le bon exemple. الا قلك تلقاي حاجات تكون حدا البوليزاريو، تنجمي تشبهيهم بالجرذان، تنجمي تشبهيهم بتاع الزيكوات، ما تنجميش تقارني حاجة ما عندهاش مجال للمقارنه. جماعة ابراهيم قاوي يقصد ابراهيم قالي، باش نقول لكم برك. المهم اما القضية هذه تاع البوليزيرو راهي من بكري. البوليزيرو راهي في المغرب. وين راهي دروك؟ وين راهي هذا الصحراء الغربيه؟ وين راهي دروك؟ وشكون راهي يستثمر فيها من 75؟ يا هل ترى ابراهيم غالي عمره ما شاف العيون ولا الوسر ولا الداخلة بعينيه؟ ما شافهاش كي دايره، ما يعرفهاش كي دايره، ما يعرفهاش، مازال ما حطش فيها رجليه من 75 ولدت. L'incomparable. قضيه التي اسسها اصلا الاول كاع بومنتن، ماشي بومدين، بومنتن اكبر criminel قتل الجزائريين. اذا شعبه ما رحمش غادي يرحم البوليزيرو؟ انت شعبك ما رحمتش يا اخي. دارها بومدين هذه القضية الوهمية وراحوا خلاها احنا خاسرين كشعب وكدوله، تصرف اموال طائلة على هذا الجنس اللي نصها مخلط من جماعة تشاد ونصها من موريتانيا ومش نصها من البدو تاع مالي، وجايين متلايمين تما وقاعدين دايرين تما قياطن وقاعدين ينسفوا في الشعب الجزائري، ينسفوا في الخزينة تاعه. اكبر مهربين للمخدرات والاسلحة والتجارة بالبشر هما هذه العرايه تاع البوليزاريو. روحي اختي الى تندوف، روحي الى تندوف، غادي تفهمي اكثر من الكلام اللي انا يحكي لك عليه. غادي كي تشوفي، الناس زمان يقول لك تشوف العين ترك سؤال. غادي كي تشوف بعينك تفهم واش راني نهضر لك. غادي كي تروح سقسي اي واحد من تندوف او اي عسكري يخدم في تندوف، ما تسقسيش دوبابه عايش في التيك توك. بونيف بونيف ن garantir لك باللي والله ما يعرف تندوف كي دايرة ولا يعرف. في باكستان. امير، وزيد برك القضية السياديه، parce que يخي يقولوا حنا السيادة وحنا لا نرضى. يخي جاتهم هذيك ريما حسن، برلمانية اوروبيه، قالت لك باللي حاله فريدة من نوعها في التاريخ انه بلد سلم عناصر من سيادته الى دولة اخرى، في الاشارة الى الجمهورية العربية الصحراويه. معناتها الشيء اللي كنت نتكلم عليه، وزارة الدفاع، وزارة الداخليه. راهم لاقينهم. شوف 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 شوقي، راهم لاقيين لهم العفسه. انا غادي نجيبها لك. شوف، ما نهضروا لا بالعربية لا بالسياسة لا والو، انا غادي نجيبها لك بالاخر. راهم حاكمين لهم العفسه. اللي يروح دروك رائد غدوه لو كان يقول لهم اعترفوا بالصحراء الغربيه، قد واجهوا يعطوه الكادويات ويحسبوه امين العام تاع الامم المتحده. راهم يحوسوا غير كاش واحد يلقاوه في الطريق يقول له اعترف الله يرحم. دارت حملاوي دات. لا، راهم يلقاو غير واحد في الطريق. عندي واحد العام راني رائد. اعترف انا ودي cadeau. دوك ما بقاش الاعتراف الدولي ولا دوك اعتراف يلقاو SDF راقد برا، راقد عند la gare، يقول ارواح اعترف لنا ونعطوك تشيبا والسلام عليكم. يا اخو، انا عندي عامين راني دي امير. عندي عامين راني دي مستورة يا اخو. رائد، على بالك c'est un jeune algérien، قال برك باللي هو حسبه، قال لك الصحراء مغربيه. كشفتوا الصرا، معناتها الحساسية لدرجة انه un jeune برك. انا مره حطيت خريطة شمال افريقيا وواحد statut كتبتها، مانش عاقل كاع واش هو statut كتبته، وحطيت الخريطة تاع المغرب. حطيت تاعك في العيد. اه، حطيت الخريطة تاع المغرب كاملة normal، وحطيت الخريطة تاع الجزائر كاملة والخريطه تاع تونس و normal شمال افريقيا. لقيت روحي في النهار سي محمد واخذته الجرأة ان يضع الخريطة الوهمية وحدير عليا حلقه. امير الخط عزيز علينا، امير الخط هذاك عزيز عزيز. داير عليا حلقه. انا وليت نشك في روحي عضو في مجلس الامن يا جدي. يا اخو، انا انت انا حسيت روحي دي ميستورة يا اخو انت. يا ديني نقول لك لقيته داير حلقة فيها ساعه، ساعة و40 دقيقة يا جدي. انت حلقة انا ماشي ايه. انت حلقة انا على بالك بلي هم يضحك وهم يبكي. ايه يا امير، عباك تيك توك.